اهلا بكم من جديد. النهارده هنتكلم عن الفنان الكبير انور وجدي. هنقول ان هو تزوج من 4 فنانات وحاول الهروب لامريكا. التفاصيل: اتولد الفنان الكبير انور وجدي في يوم 11 اكتوبر سنة 1904 في حي الظاهر بالقاهرة. والده كان يحيى وجدي تاجر أقمشة في سوريا، وهاجر لمصر بسبب أزمة اقتصادية، وتزوج من سيدة مصرية وأنجب ابن أنور. درس أنور وجدي في مدرسة الفرير الفرنسية بالقاهرة، ولكنه تركها وبدأ العمل في العديد من المهن بسبب الظروف المادية السيئة لأسرته. حاول أنور وجدي الهرب لأمريكا من أجل حلم التمثيل في هوليود، وبالفعل تسلل لباخرة في بورسعيد، لكن المحاولة فشلت وتم ضبطه. عندما علم بقى والده برغبة ابنه أن يصبح ممثل، قام بطرده من المنزل. وبسبب حبه للفن عمل كهاوي مع العديد من الفرق الفنية، كذلك فرقة رمسيس المسرحية. وفي أحد الأيام أثناء مروره من أمام كواليس المسرح الخلفية قابل الريجيسير قاسم وجدي، وتوسل له حتى يقدمه ليوسف وهبي. طلب بقى من يوسف وهبي العمل معه في الفرقة، وإن كان عامل بوفيه، حتى لو عامل بوفيه. عمل أنور وجدي سكرتير خاص ليوسف وهبي، وعمل موظف بالفرقة. بدأ أنور وجدي مشواره الفني بمسرحية يوليوس قيصر، حيث قام بأداء دور ضابط روماني. تقاضى أنور وجدي آنذاك أجر 4 جنيه شهريا، وقام بقى باستئجار غرفة مع الفنان عبد السلام النابلسي. كمان قام بكتابة بعض المسرحيات لبديعة مصابني مقابل 2 أو 3 جنيه للمسرحية. كمان قام بالعمل في الإذاعة كمؤلف ومخرج، وقدم أدوار البطولة في مسرحيات يوسف وهبي مثل مسرحية الدفاع سنة 1931. انتقل بقى أنور وجدي من فرقة يوسف وهبي إلى الفرقة القومية، وكان بيتقاضى آنذاك أجرا يقدر ب6 جنيه شهريا. وعن أول بقى بطولاته السينمائية شارك في دور صغير بفيلم العزيمة. أطلقت بقى الصحافة على أنور وجدي لقب الفتى الأول بسبب فيلم قضية اليوم مع عقيلة راتب. تزوج أنور وجدي 4 مرات من داخل الوسط الفني. الزوجة الأولى كانت الراقصة قدرية حلمي، أما الزوجة الثانية فكانت الممثلة إلهام حسين، والزوجة الثالثة كانت الفنانة ليلى مراد، وشكل سويا واحدا من أشهر ثنائيات السينما المصرية. واستمر بقى زواجه من ليلى مراد لمدة 7 سنوات، ومن ثم انفصل. الزوجة بقى الرابعة والأخيرة كانت الفنانة ليلى فوزي. اتوفى بقى الفنان الكبير أنور وجدي في يوم 14 مايو سنة 1955. وبكده ينتهي الفيديو بتاعنا النهاردة، وتحياتي ليكم.